السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الموضوع ديال اليوم هو كما قلت لكم قبل أن في الجزائر فقدوا الذكورة، ما رجال ما ذكورة، بجوج طافي، داكشي كلشي طافي عندهم، كلشي طافي. انا مازال ما غنهضرش على مو شنطه وتجيب لي وحده كرغوليه وتعطيها تتكلم باسم المغربية التي تتقن اللهجة المغربية. بحال صاحب الدجاجة وطريقه الاحول، حالتك تشفي، حالتك تشفي، حالتك تشفي حتى العديان، العديان وليت تشفي العديان. اسمع، ما نعطيك وثائق باش تقول انت ماشي راجل، انت شماتة، فاقد للذكورة، فاقد للشرعية وحادي الخلية، فاقد للسيادة وفاقد للهوية. ولكن باش تكون فاقد وحتى داك الشيء اللي والو من perspective monde اللي هي من الصعبة وتوقع. ونعطيك اليوم غندير لك داكشي بالعلم، خلينا بداك التفاهة. وجبت وحده مثلة عليا مغربية وهي كرغوليه، بنت الجيش الانكشاري الغير الشرعية. لا، انا غنعطيك الوثائق، انا نوثق لك، نوثق لك، غادي نسرسب لك دابا، وانت غتسمع مع راساتك. ايه الكرغولي بغى يدير فيها عريب، الانحطاط الانحطاط وعدم الاخلاق والتربية والضرب في الاعراض، هذه كنعرفوها، هذا من زمان كنعرفوها لكم هذا، لان لا عرض لكم، لا عرض لكم، ما عندكمش العرض، ما عندكمش العرض، ما عندكم والو، مساكن الله غالب، ما عندكم لا ذكوره لا رجوله والو، حبوب مهلوسه مشكلة عندكم. هنايا هذا كيعطيك هادشي كتشوف اخواني، بعدا باش نقول لكم هاد الاحصائيات وهاد les courbes اللي كتشوفوا دابا كاين غير في الجزائر، كاين شي بلاد اخرى كيعندهم بوحدهم قوم العطايه المرخص حمرة ولا معرة. شو العلم، شو العلم بوزبال، شو العلم بوزبال، شوف العلم كي داير. هذا جباك من Perspectives Monde شيربروك. دابا نتوما ما عندكمش تحديد النسل، حنا عندنا تحديد النسل، حنا بغينا نقصو من الولادات لان الامور كيخصها عقلها وتوكل تدبير. أن تكون لك أطفال وأن تنجب راها تدبير، تدبير أمة. نتوما بالعكس، نتوما باغيين الولادات، كي ما عندكمش داكشي عندكم طافي طافي داكشي والو. أو بالدالي من Perspectives Monde، خاطر كتشوف الإخوان ديالي راه fécondité، هذا خصوبة، خصوبة، خصوبة دايرة كيو. غتلقاو واحد اللعيبة في 2001 جاو هادوك الشناوة وجاو شي أفارقة طلعوا لهم شوية ال courbe هذيك باش قدوا لهم الميل. الكراغيله ما عندهمش داكشي خاوي والو، جابوا شوية ديال الشينوا وجابوا شوية اتراك وشوية اوروبيين وقدوا لهم النسل، قدوا لهم النسل باش يطلع واحد هبطات. ما في 2019 فاش دوك الشينوا وداك الشيء رحلوا، كل واحد مشى مشى كوفيد عاود هبطوا سقط الوالدين. هيا تتشوف يا حتى الذكورة ما كايناش، الله العظيم والو، الناس طافين والو، داك الشيء بح. هادشي بلا تحديد، يعني راه الدولة باغا الولادات وباغا تطلع في النسمة ديال السكان وداك الشيء. ولكن الغالب الله داك الشيء ما داك الشيء اللي طلع ما عندهمش، ما مساكن غالب والو، طافين كلشي طافي، هبط الضو سخط والدين. هادشي هاد la courbe اللي كتشوفو دابا، هادي la courbe كتشوفو دابا. هادي تعرفوا انا مسطين مشحال هادي، باش تسطيها ماشي جديدة عندهم، حماق من قديم، حماق عندهم قديم ماشي جديد. فهاد بوخروبه سنة 1975 طردوا 350 ألف، والنسمة ديال السكان وهي ديال فريو عمرها كانت شي بلاد 50%، بمعنى حتى الصغار عندهم كيولدوا، دوك الشراف، دوك العيالات اللي عندهم 50 عام حتى هما ولدوا. مساخة الوالدين قرب العالي. انتوا شوفوا هاد la courbe ديالها، شو عندهم حتى في الساكنة عندهم الفضائيين. مصيبة هاد الناس هادو، راق طلعوا النسامة لواحد في عاد بوخروبه. هادشي وقع هادشي والله العظيم. هي شوفوها راه من perspective، كانوا بعض 13 14 مليون فاق الصباح بوخروبه، ويقول لهم طلعوها ل 20 ولا 25، ويديرها خراط. باقي راه الخرطي، الخرطي عندهم قديم ملي عاقوا بهم العالم، قالوا كيفاش هادشي؟ ايه ايه ايه، اش كديروا؟ اش التخربيق؟ ويضرب القوبه، نقص من السكينه. سخط الوالدين، سخط الوالدين. ومن بعد ويعاود يطلع واحد شويه انا باش يطلعوا النسبة السكان داكشي، باش انا ما كاين والو، ما كيبان لي ما فايتينش، ما يكونوش فايتين 30 مليون، ما كايناش هادشي اللي كنشوف. هاد les courbes ديال perspective du monde، داكشي راه ما كاينش هادشي. ويعاود يهبط راق، غتلقاوها انتما شوفوها عاوتاني ديك 2001 فاش بداو كيجيو عندهم الشينوا، من 2001 بداو تيجيو عندهم الشينوا، ويطلع عاوتاني شوية عندهم الولادات، كيستوردوا الخصوبة ولا يجيبوها من عند الشينوا باش يولدوا لهم الدراري. كرغولي حصلتي، كرغولي حصلتي، ولي ضرب في العرض. انا غنضربك في عرضك انت direct، غنوريك المعلمين كيفاش كيديروا، كيحطوا لكم perspective du monde موثقة موثقه. جايبين ولد الحرام ديال الشينية والاتراك وجايب افارقه باش يولدوا ليك، يعطيو لك الدراري. قسم طافي مسخوط الوالدين. وهادشي راه هاو الوثائق، هاو بحداك كتشوف فيهم المصيبة الكحله. وي وي، ما كيموتوش عندهم العباد الله، كيموتوش، داكشي غادي stable من 1985، ما كيبقى داكشي الموتى ما عندهمش. باش تعرفوا الديموغرافيا عندهم خربقه، واو والله العظيم. انا الله اعلم، الله اعلم، كيما اللي غيكونوا غير شي 8 المليون مع القبايل، هجروهم، هربوا مساكن القبايل، هربوا لا سميتو عباد الله بالقهرة والجوع والنوع والموت والو، هربوا. فين كيلقى جهنم فوق الارض هي الجزائر. هذا ما كاينش هادشي، انتم كتشوفوا كلشي على عينيكم، الناس هربات، كلشي علق. هي تبقى مع الكاميرات، تبقى مع طارق الحول، قال لك راه في طنجه، ولا تبقى مع توتو ولا مع من ولا مالك، تبقى مع المسطين طافينهم، طافي هنا، طافي هنا، طافي في كلشي، كلشي عنده طافي. هبط الضوء، طفي طفي. الكرغولي مسخوط الوالدين، انت واحد قرب عليكم ساخط الوالدين. انت واش عندكم شي ما تحليل الناس؟ لا والو والو والو، وانت كلشي ما عندكمش، ما عندكم حقوق انسان، ما عندكم عقل، ما عندكم حتى الخصومة صاحبي. ويك بزاف بزاف تاع الرجوله، ما عندكمش، وبزاف اصاحبي بزاف. هادشي راه شي كارثه. ويا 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 ويا، ولكن المشكل زعما هذا هو اللي واعر، مهما ما عندهم لا خصومه لا والو لا حتى شي حاجه، و les courbes هابطين وكلشي هابط فوندي، ولكن نسمة السكر كطلع. ما فهمتش، نسمة السكر كطلع، كلشي عندهم كلشي هابط. هذا التحليل الكرغولي، التحليل ديال ولاد انيطا فيلا شلفت بني عداس. اي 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 اي، حصلتي يا بني عداس، حصلتي يا بني عداس. 1,200,000 نقش، 1,200,000 نقش صاحبي. بقيت تهضر هذا ولي ماشي نقص طافي. مشكل كتستوردوا عباد، كتستوردوا اللي غادي يجيو يولدوا لكم. هضرت لكم قبل على كسميتو، على ام الشنطة الجزائرية التي تحتل المراتب العليا في العالم، العليا هي ام الشنطة الجزائريه، مصيبة كحلة. انا شوف، خلينا من هذاك اللي شدوه كيسعى، خلينا من هذيك، ما بقاوش نجبدوا هذا الشيء. انا ما كنبغيش نجبد هذا الشيء. انا جبت لكم مصائب، راه والله حتى غنجبد لكم مصائب، راه جبت لكم مصائب. انا باقي ما بغيتش نضرب العرض المراة، والله ما بغيت قيس صعيد المراة الجزائريه، ما قيسهاش، غنخليها. لا، شوف هاد الذكورة هادو اللي كيهضروا في العرض، غتسالي من الذكورة ولا ما حشموش، غادي ندوز ليهم الجهة الاخرى. دابا معاكم نتوما يا نقوشه ولا الانيطه، village اللفت وبني عداس. حتى دابا مشكلات les perspectives du monde كتفضحكم نتوما. راه واحد واش وصلين، تيبان لي نتوما كلكم يلاه شي ما عرفتش ندخلوا، حسبوا معاكم الشناوه، حسبوا معاكم الافارقة والتواركه. شو كحلان، اش مصيبة كحلان، شنو بلاد ولا شنو هذا؟ perspectives du monde اصاحبي، احصائيات علميه، معطيات علميه. تشد الروينه عندكم، تشد الفضيحه، تشد الكارثه. عاش المملكة المغربية ولا عاش من خانها. تحياتي جميع الإخوان، الله يحفظكم، وربي ربي ينصرنا على من عادانا يا ربي. عاشت المملكة المغربية ملكا وشعبا ولا عاش من خانها.